شفت تصريح ميسي يا جماعة هلا بهالوقت، بقول حسبي الله ونعم الوكيل فيك، قسما بالله حسبي الله ونعم الوكيل فيك. والله حرم كل المشاهدين من متعة كروية بالدوري الاسباني ما شاهدناها من قبل. تخيل ميسي بعده هلا بقول بتمنى ارجع برشلونة، هلا بتصريحات بتمنى ارجع، حلمي يكون ببرشلونة، بحب جمهور برشلونة، بعدنا هلا بحلم بكون ببرشلونة. وهيداك ابو راس مربع يلي مدت كرسي لقدام قاعد اخر همه، ولا كلمة طلع منه بهالاربع سنين، ولا كلمة ارجع نحن بنثبت لك، ولا كلمة. وهو من قبل قال ميسي انه انا مستعد ارجع مجانا على برشلونة. هي تصريح هلا قدامكم. والله العظيم حرمنا من متعة كروية لا حدود لها. يلعب ضد مبابي، يرجع يلعب قدام ريال مدريد، يمتعنا بالدوري الاسباني، يطور الدوري، يمتع المشاهدين. بس مين هو اللي حرمنا؟ هذا الانسان. ما إلي اقول لك الا حسبي الله ونعم الوكيل فيك. وهذا من شخص غير برشلوني يلي حرمنا من متعة كرة قدم لا حدود لها.